عالسلامة ومرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يكون خفيف وظريف. اليوم باش نوريكم وصفتي في الدويدة المفورة لي شوفو دونج لا فابور بالدجاج. حضرت الخضرة متاعي، شوية قرع احمر، 3 كعبات بطاطا صغار، بصلة متوسطة، 3 سنون ثوم، 2 كعبات سفناريا. حضرت العدس الاحمر اللي قلت لكم مفيد برشا. عندي هي هريسة عربي وبالطبيعة المكونات الفاح، الزيت، الطماطم إلى آخره. دونك هوني أول ما بديت حطيت الزيت متاعي وحطيت البصل والثوم متاعي يتقلاو، وغسلت الدجاج وحطيته يتقلى كالعادة مع الفحات متاعو اللي هما زعتر وكليل كركم 4 عواد قرنفل. والملح ما نحطوش من الاول على خاطره يخلي الدجاج يسيب الماء نتاعو، دونك نفضل ديما نحطه من بعد ما نكمل نقلي الدجاج. حبيت نقولكم اللي الوصفه هذه باش ياكل منها انسان عزيز برشا على قلبي، باش نتقابلوا اليوم في الليل باش نهزكم معايا. دونك في فيديو الجاي لازم باش تلقاوه. وحبيت نقول لكم زاده يعطيكم الصحه على تشجيعكم وعلى كلامكم الحلو وعلى اخلاقكم العاليه، فريمون يعطيكم الف صحه. دونك نرجع للوصفه نتاعي. ما ننساش باش نحط اوراق رند مع الصوص اللي بنن هوني. باش نعطيكم شطر وصفه اللي هي وصفه الطاجين التونسي. عندي شويه صدر نتاع دجاج روتي كنت طيبته قبلها بليله، اللي قعد لي قلت خليني نعمل بيه طاجين. دونك فتفتو في الشقاله نتاعي وفي الطنجره نتاعي سامحوني، ومن بعد قصيت عليه كعبه بصل صغيره، حطيت شويه زيت زيتونه، شويه ماء باش يغلي، حطيت اوراق رند وزيت الفحات العاديه اللي هي الملح والفلفل الاكحل لا مش الفلفل الاكحل، الفلفل الاحمر، الكركم، الزعتر والكريل وشويه تابل. دونك هذم هما الفحات نتاعي للطاجين. ونخلي الدجاج هو طيب بطبيعته، لكن نزيد نخليه يطيب باش نحضر التختوخ نتاعو، الصوص نتاعو اللي باش ترافق لي الطاجين واللي باش تبنوا برشا. بالطبيعه يدهوني ويد غادي كي العاده. حطيت 2 مغارف كبار طماطم معجونه، طماط كونسونطري، وحطيت مغرفه كبيره هريسه اللي بالحق تبنن الماكله، قليتها شويه ونرجع نفوح الطاجين، ومن بعد يد في الدويدة المفورة، وهكذا دواليك. نتصور فما برشا نساء كيفي وفما برشا رجال زادا كيفي، معناتها كيف يطيبوا يعملوا يخليوا يد لنا يد غادي، عين لنا عين غادي. دونك كوني كيف ما لاحظتوا زدت شويه فلفل احمر للصوص نتاع الدويدة المفورة، زدت الملح والفحات الاخرين ديجا حطيتهم من الاول كي قليت الدجاج. وصدقوني الطريقه هذه ياسر تبنن الدجاج. اون فوا اللون نتاعو تبدل تحطوا طماطم كونسونطري نتاعكم وتشوفوا النتيجه. ديجا من الريحه واحده تتكلم. كوني حطيت الخضره نتاعي اول ما غليت الصوص، حطيت الخضره نتاعي وزدت شنو زدت، حسيتوا هاكم تشوفوا على عينيكم فاش قاعده نعمل بالضبط. حطيت الخضره هاكي تغلي على روحها الصلصه. وهوني الدويدة المفورة متاعي، لا مش الدويدة عاد، الدويدة هي لي شوفو دونج، نحط لها شوية زيت زيتونة باش ما تلصقش. للي ما يعرفش شنو هي الدويدة، هي الشعيرية وتجي بنينة برشا. نجمو نعملوها جارية ونجمو نعملوها لا فابور كيما هكا. دونك الصوص نتاعي غلات، الدويدة فورتها حكاية درج ونص، من بعد صبيت عليها شويه من الصوص هذيكا باش نخليها تفور حكايه 10 دقائق على نار متوسطه، وما نخليهاش برشا على خاطر بعد باش نسقيوها. دونك باش تطيب بالكدا وتولي معجنه. دونك نخليوها تقريبا شطر طياب كي نهبطوها توا كيف ما قاعدين تشوفوا معايا. دونك طابت، سقيتها ونخليها تشرب شويه
ومن بعد نزينها ونقدمها. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم اليوم. الوصفة بالطبيعة حبيت زاد نوريكم كيفاش تقتصدوا ولا كيفاش طريقتي في الاقتصاد. هوني فما سيت اسمه لا في بيل يعطيكم دي بون دو ريدكسيون ياسر يعاونوا في القضيات، خاصة في حكاية لي ليسيف وكل ما هو تنظيف للدار. دونك هوني فما أمثلة كي تجي تاخذ الارتيكل نتاعك تمد معاه البون دو ريدكسيون و اوتوماتيكمون السوم نتاعو ينقص. وباش نوريكم ان بتيت اكزامبل من ماغازين وصلت لي، دونك تو تشوفوها كيفاش تشوفوا كيفاش الطريقه هذه ياسر تساعدكم في الاقتصاد. كي تجيو تعملوا لي كورس نتاعكم تحضروا ليست دو كورس وتعملوا طلع لي بون ريدكسيون اللي عندكم اللي تنجموا تيليشارجيوهم سور انترنت. كان تحبوا تعرفوا اكثر تفاصيل على طريقه الاقتصاد هذه خاصه الجماعه اللي يسكنوا في الخارج، خليوا لي الكومنتير نتاعكم ونجاوبكم فما حتى مشكل. دونك هوني خذيت ان اكزامبل لارتيكل لو شا اللي هو في الكتالوج اموان 40%، في كبير راهو فيه 32 باستي يظهر لي. دونك 6.18 عليه 40% دو ريدكسيون، نزيد عليه البون دي ريدكسيون تاعي ونخليكم تحسبوا الثمن النهائي للبرودوي هذاك. هوني حبيت نوريكم مفاتل افيكاس برشا للصغار خاصة للكحة. صغاري ملي هما صغار نستعمل فيهم كان هما بطبيعة درجة في العمر، لكن صدقوني افيكاس الجماعة اللي يسكنوا في الخارج بطبيعة بعد الشر عليكم وعلى أولادكم. إذا كان عندكم صغير يكح المفاتل هذوكم ضربة والله لا يمرضكم ولا يوجع لكم راس في بلاد الناس كيف ما تقول لي عمتي. هوني بديت نزين في الطبق متاعي، حطيته في صحين على خاطر الشخص الغالي عليا برشا باش ياكل منه ان شاء الله اليوم في الليل كيف يجيني. نشكركم برشا اللي تابعتوني لاخر الفيديو، ان شاء الله نكون فدتكم. كيف ما قلت لكم كان عندكم اي سؤال خليوا لي تعليق ونجاوبكم. نقول لكم يعطيكم الف صحه ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله وبسلامه.